من الصعب أن نتخيل أنه يمكن أن يكون هناك شيء مثل الذكاء المفرط بعد كل شيء. من الواضح أن معظم مشاكل العالم وحياة الأفراد تنجم عن نقص في الذكاء ووفرة في الاندفاع وعدم الصلاح الذاتي والقسوة. ومع ذلك يبدو أنه لا تزال هناك طريقة لاستخدام ذكائنا تمنعنا من المواجهات الضرورية مع حقائق بسيطة عنا، مع حقائق رتيبة، مع أفكار وشهوات واقعية، مع دوافع غير مبهجة وتكهنات ساذجة وعميقة. إذا تمكنا من وضع الأمر بطريقة أخرى، فقد تكون هناك طرق للذكاء يمكن أن تجعلنا في بعض الأحيان أغبياء بشكل مميز. هناك نوع من الأشخاص يمكننا أن نطلق عليه اسم فكري أكثر من اللازم، والذي يمكن أن يشجعه ذكاؤه على تفويت النقاط الرئيسية. قد يجعله أعمى عن الأفكار الواضحة التي لا تزال مهمة. قد يمنحه طعما دائما لما هو غامض ودقيق للغاية على حساب أي شيء لا يتجاوز عتبة التفاف مبالغ فيها. قد يتجاهلون فرصة إجراء محادثة شيقة مع طفل يبلغ من العمر 6 سنوات، لأن ارتباطات ذكائهم مرتبطة بشكل صارم بالأكاديمية. أو قد يرفضون عرض المشي مع عمتهم لأنها تركت المدرسة في 16 ولم تهتم أبدا بشيء اسمه السياسة. وقد ينتهي الأمر بعقولهم المعقدة إلى سوء فهم الواقع، والذي يضم كلا من لودفيج فيتجنشتاين والحمامات الساخنة، وإيمانويل كانت والملكة الراقصة، وأرسطو وكعكة البرتقال وعصيدة من دقيق الذرة. قد يقضي المفكرون المفرطون ساعات في تحليل التمييز بين الإرادة الحرة والحتمية، وقد يكرسون أنفسهم لتفسير نظرية ماكسويل للكهرباء والمغناطيسية، ومع ذلك يظلون مبتدئين عندما يتعلق الأمر بشرح قلوبهم أو تجنب العبوس والقلق. المهارة الحقيقية تعني اللجوء إلى التعقيد، ولكن فقط عندما يكون مطلوبا، وبخلاف ذلك إبقاء الغرفة مفتوحة لطرق التحدث والتفكير التي تكون أساسية وعميقة بشكل مناسب. قد يكون من المناسب للغاية استخدام الألغاز والمصطلحات عندما يتعامل المرء مع عمليات مفاعل نووي أو وقت الطبيعة عند أطراف الكون، لكن يبقى شكلا معينا من البلادة في مثل هذا السجل عند عدم انتقاء القضايا في العلاقات أو ديناميات الأسرة. يمكن لأولئك الذين يتمتعون بالذكاء المناسب أن يقبلوا أن هناك حقائق مركزية حول كل حياة يمكن ويجب التعبير عنها بلغة الطفل. إنه إنجاز كافي ليبدو ذكيا جدا. قد يكون من الأفضل أن تعرف أين ومتى تبقى بسيطا بشكل مثير للقلب. إلى اللقاء.